السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير، صحيحتكم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمة. هاد النهار اخوتي ديال التخمال، انا جات عندي بنتي ومرت ولدي نعيمه اللي تتكون معايا دائما، وبغا يخملوا لي اخوتي الدويره ديالي، وتابعونا على هاد الفيديو، الله يسهل عليكم. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ايوا تابعونا ان شاء الله على هاد الفيديو. شوف شي خرجوا بواد الشمس، خلاو هنايا، زيدي هنايا تعالي. ها انتم اخوتي هاد الصاله اللي كنت مفرشه هي هادي، خرجوها هنا وانا نشمشوها اليوم، حيت عا بوحدي اخوتي ما عنديش كي غندير نهز بوحدي ونخرج. فرح ما بقاتش معايا، ما بقيت انا وجواد وملاك. الماريو ولا ما خاتي الماريو. وهاد البيت اخوتي هنايا راه كنت نقول مفرشاه، حيدوا الحساره خرجوها، وهاد الماريو كان في داك القنت حيدتو هنا، باقي هذا نشطو ان شاء الله ونجمعو. شوفي مالك شنو داير فيه، تكتب فيه وعييت معاها الفوطه ما تتحشمش. دابا ندير كسره نمسحوه، ما تيبقاش يحيد واخا دابا تمسحيه تيبقى فيه هادشي بيض، تيبقى بصح تتعاون. خرجي. وهاد الثلاجة اخوتي ها هي كانت هنا في هاد القنت، دوري هنا، كانت هنا في هاد القنت وحيدناها رديناها لهيه. وهنا درت هاد الشبكة هنا فيها الخضرة، ها نتوما ها هي، كان عندنا السوق البارح ودرتها هنا فيها الخضرة، قلت زعما نبقى نتيسع شوية هنايا، واخا باقا ما بنيتش كوزينه، راه ما عنديش كوزينه. ها هاد المريح تنطيب فيه، حاطه فيه كلشي اخوتي هنايا. تحياتي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي على التعاليق الزوينة ديالكم، وتابعوا اختكم فاطمة، الله يسهل عليكم. ورسي وري مبدا برا، حطينا الحوايج قول لي. كلشي هزو وخرجوا. وهنا نشرو الفراش، حاطين المواعن، حاطين الروينه، حاطين كلشي. هما معنا ان شاء الله تا نكملو كلشي ونوريوكم. هاي تا تردوا الروينه، تا نرجعو هادشي كامل كاع اللي خرجناه. ودابا خوتي انا غنعجن العجينة، انا المهمة ديالي هي العجينة، غنعجن ونطيب لهم الخبز. طيبين عا خبيز. هما البلاصة اللي هزوا منها شي حاجة يرجعوها، صافي شغلي انا ما تنعرفش. هنا خوتي دايرة الطحين ودايره فرينه هنا، الطحين ديال الفرينة، وغنعجن غنعجنها في هاد المريح هنا برا. مع الداخل عندك فين تجلسي، غادي نشطبو. ما خرجنا الفران تا هو حطيتو هنا، ها هو انا معايا خوتي بناتي كاينين ما تيبغوش يبانو. خوتي غندير الخميره، البارد ما تبغيش تخمر. غندير شوية سنيده، راه شاركه معكم العجينة. يعني عاد نوريكم الروتين ديالي في النهار اش ندير. الملحة هنا ما تنقوص الملحة بزاف. وتابعوا اختكم فاطمة على هذا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر. غنطيبوا خبيز وندخلوا الفراش ان شاء الله. ها انتم اخوتي ها هما ردوا الفراش، حتى ردوا الفراش هنايا، واخا هاد البويته باقا ما مبيضاش. فرشوا هاد الزرايبيه هنايا، ها انتم هنا طواو لي الفراش باش نتغطاو به. وهذا الماريو، ها انتم اخوتي. هذا هنا المرح، ها هو فرشوه لي هنا. هذا واحد الفوطه دايرة لداخل، خرجوه هنايا. هذا المرح راه مشطو، خلوه المشطه محطوطة شابه. وهذه الصاله ها هي، حيدوا السدادر جمعوهم، ها هما هزوهم هنا. اخوتي ها الخبز طيبتو، نتمنى خوتي هذا الفيديو يعجبكم. شاركت معكم الروتين ديالي اليوم في الدار اللي حطوا ليا الدريات بنتي وكنتي. الله يرضي عليهم كاملين، عاونوني، ديروا like اخوتي و abonner، الله يسهل عليكم، يعطيكم اللي تمنيتو في خواطركم، والسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.